فوزية انا رايح، بدك شيء؟ ها شو وين يا مهون؟ رايح شو صار بقصة السرقة اللي صارت ببيت ابو ابراهيم؟ لا ليش انت شو دخلك بالقصة؟ كيف شو دخلني فوزية؟ كيف شو دخلني؟ هلا كل رجال الحارة مجتمعين عم يحكوا بالموضوع، بدك ياهن يجيبوا معدلي بالعاطل ويقولوا ابو بدر ما بين على الحارة؟ يو تقبر قلبي حبيبي، هدول رجال الحارة، رجال الحارة، مو ناقصهم واحد مثلك بعدي. لا يا فوزية، ليش انا مو رجال الحارة؟ يو يو على هيك رجال تقبر قلبي ان شاء الله. اصلا انت كلياتك على بعضك هيبة. ها فوت لجوا، فوت لجوا احسن ما يطلع خلقي عليك. نحن ما دخلنا بالناس، فهمت؟ فعلا نحن ما دخلنا بحدا، شو دخلنا بالناس؟ رح افوت اشر لك بطاطا مشان نطبخ كواجي اليوم. يا ربي يا ربي، شو اعمل، شو اعمل بحظي المسخم. فوزية، بلشت تقشير بطاطا ولا اغلي لك فنجان قهوة؟